بسم الله الرحمن الرحيم. واليوم تجمعنا للفترة الجماعية التي ينظمها سنويا مسجد الجناه بسعال، ودائما الحمد لله رب العالمين كل سنة ملتقانا في هذا المسجد في حارة الجناه. أيها الرحمن وفدود. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. مسجد الجناه بسعال. قاعد سالم حد قافله. لك صمت وعلى رزق افطار ذهبت وما ابتلت العروق وثبت الادب ان شاء الله. امين يا رب العالمين. امين. تجمع طيب ان شاء الله، نجعل الله خيرا وبركه. الحمد لله تجمع طيب، جزاهم الله خير على القائمين هذه الفترة الجماعية. تجمع طيب ورمضان يجمعنا على الخير والبركة. والله جماعة طيب جزاهم الله خير، وما قصرنا على هذا الاجتماع طيب، الله يبارك فيه ان شاء الله. تجمع طيب ما شاء الله، اتمنى يكون يعني تجمعات بكثرة، تجمع مع الاهل. ممتاز ما شاء الله. الله يحسن، جزاكم الله خير، شكرا على هذه الإضافة، إضافة التجمع الجميل جدا، بارك الله فيكم. طيب صراحة، جزاكم الله خير وبارك الله فيكم، عسى يتكرر ان شاء الله. تجمع ممتاز دوما للافضل. طيب، مو رايك في هذا التجمع؟ زين؟ الحمد لله. ان شاء الله كل سنة. جزاكم الله خير. بالخير. امين. الحمد لله، تجمع مبارك ينعاد كل سنه ان شاء الله. امين يا رب. والله تجمع طيب وزين، يعني تجمع ما بين الألفة ما بين الأصحاب، وهذا يعني والله شيء طيب لا خلف، هذا تجمع بين الجيران والأهل والأصحاب، ومسجد الجناه ما غريب عليه هذا التجمع، سنويا يقيمه. علي سالم، اخبارك طيب؟ الحمد لله خير. الحمد لله. ما رايك في هذا التجمع يا سالم؟ زين الحمد لله، امورنا زين الحمد لله. يقول يا رسول الله اوصيكم بالصلاه. قالوا النبي صلى الله عليه وسلم قال عليك بالصلاه. قالوا يا رسول الله اوصيكم. قالوا عليك بالصوم. قالوا يا رسول الله اوصيكم عليكم بالزكاه. قالوا يا رسول الله اوصيكم عليكم بالحج. قالوا يا رسول الله اوصيكم عليكم بالصدقه. قالوا يا رسول الله. قالوا مني جاء بخمس اشياء: الحج، الصوم، الصلاه، الزكاه، يطلع الحرام. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ابو علي. وعليكم السلام. كيف الحال؟ اخبارك طيب؟ الحمد لله. الله يعافيك. الحمد لله. ما رايك؟ الحمد لله رب العالمين. هذا التجمع نقيمه سنويا في مسجد الجناه بمنطقة سعال بولاية نزوة. نتجمع كل سنة مرة واحدة في هذا المسجد في شهر رمضان المبارك. مو رايك في هذا التجمع يا حمزة؟ زين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بك أن يخالقنا شيئا من ذلك يا رب. هذا مصورنا المبدع سالم. حبابي بسم الله.